مرحبا بجميع المستمعين والمشاهدين لحلقتي لليوم. حلقتنا اليوم راح تتطرق لشغلة كثير مهمة تحت عنوان طبعا حصان طروادة. حصان طروادة هي من أخبث الفيروسات أو الملفات التجسسية اللي ممكن تنبعث عنا على البليفون أو على الكمبيوتر. وطبعا أنا اليوم مش من ولا يعني طبعا لعدة أسباب حبيت اليوم نتطرق للشغلة هي على أساس إنه في ظاهرة اللي اليوم بيتداولوها كثير من الناس عن طريق الفايبر، ملف اللي عم ينبعث مع رابط اللي فيه فيروس خبيث. طبعا حصان طروادة مثل ما كلنا بنعرف هو الحصان اللي استعملوه اليونانيين لحتى اخترقوا مدينة طروادة مثل ما انتم شايفين معي هون بالصورة. هذا الحصان اللي فوتوه على مدينة طروادة اللي محصنة والجيش قعد بنصها، وبالليل طبعا الجيش طلع من هون من الحصان وتموا بالطريقة هي صار احتلال للمدينة نفسها. فنفسها في عندكم هون حصان طروادة اللي هو للكمبيوترات والبليفونات والامور هي اللي بيحطوا فيروس جواته وبينبعث للشخص او للضحية عن طريق رسالة اللي موجود فيها صورة، والشخص بس يفوت على الصورة فهو بشكل اوتوماتي بيكون نزل هذا الفيروس لعنده على على البليفون او على الكمبيوتر. طيب خلينا نفرجيكم بالضبط كيف الرسالة او مثال للرسالة اللي وصلتني اسا جديد عمليا، اللي مكتوب فيها تنقول الشيء اللي ممكن يخص اي شخص فينا. فبالتالي نوصل لمرحلة انه احنا طبعا بنخاف وبنقول انه لازم طبعا نبعث الرسالة هي لاكثر من شخص. طيب اذا بنفوت كيف هسه بتداولوها الناس هي عن طريقة الفايبر. كيف انتم شايفين عندي هون مبعوث رسالة. طبعا في كثير ناس بس يشوفوا الرسالة رايحين يعرفوا انه الرسالة هي وصلتهم او وصلت لناس معروفة لإلهم. مثل ما اليوم وصلتني عن طريقة جروب بالتنقل بشغلي مكتوب بالرسالة: انتبهوا اي واحد عنده بنت او اخت بالمدارس ينتبه لهم ويحذرهم، منتشرة حبوب الفراولة المخدرة حبوب مخدرات على شكل فراولة البائعات بناتنا بالمدرسة يعني تباع هي كل الحبوب هي بالمدارس. اخوان فيش منه حكي فاضي كل الحكي هذا، لانه بالاخير صدقوني في شيء اسمه باسرائيل او باي منطقة في وزارة الصحة مش راح تسمح بالامور هي، وبالاخير مش بحاجة لمساعدتنا نحن انه نبث رسالة من الشكل. يعني هن رايحين يشتغلوا على موضوع من الشكل. فاي شخص اخوان بحب قلكم يعني طبعا مش بحب قلكم من نابع انه مبسوط، من نابع انه انا زعلان انه في كثير ناس اللي وصلتها هالرسالة وتم الضغط على الصورة او على الرابط اللي موجود عندنا هون، فبالتالي انفتحت عندهم صورة. فبحب قلهم انه صار الفيروس عندهم بالكمبيوتر او بالبليفون. فالفيروس طبعا انتم مش رايحين تشعروا ولا تحسوا فيه انه موجود عندكم بالبليفون، بس من جنب ثاني هذا الفيروس او الحصان طروادة راح يسمح للناس اللي كانوا هم مبادرين بالخبر هي انه يقدروا يوصلوا لكلمات السر الموجودة عندكم بالبليفون. يعني طبعا كلاتنا بنعرف انه كلاتنا حاطين كلمة سر للفيسبوك على سبيل المثال، بس نحن مش كل مرة بنفوت على الفيسبوك بنحط كلمة سر. هذا يعني انه كلمة السر محفوظة جوات البليفون، فبشكل اوتوماتي اي شخص بيفتح الصورة راح توصل كلمة السر تبع الفيسبوك تبعه للناس اللي حطوا الفيروس هي جوات الرابط هي. فهي الشغلة الثانية ممكن يوصل للصور تبعكم. الشغلة الثالثة ممكن يصير عندهم إمكانية كيف يشغلوا الكاميرا تبع البليفون تبعكم او تبع الكمبيوتر بلا ما انتم تحسوا. في عندهم امكانيه تسمعوا على المكالمات تبعكم بلا ما انتم تعرفوا. في عندهم امكانيه يشغلوا الميكروفون تبع البليفون تبعكم ويسمعوا شو انتم عم تحكوا بلا ما انتم تحسوا. فبحب نوه اخوان صدقوني في مؤسسات كثير اللي هي مسؤولة على شغل من الشكل. فتصور يعني كيف هن بيستغلوا تنقول نقطة ضعف العرب. يعني كيف انتم بتشايفين بالملاحظة يعني هون بيشتغلوا هن يعني على قضية انه طلعوا ملاحظة قال انشرها على جميع الجروبات واحرص على نشرها. يعني تصوروا احرص على نشرها مشان يقدر يوصلوا لأكبر عدد من الناس. قال حرام نخسر اولادنا وبناتنا ومش عارف لك شو، كله حكي فاضي. صدقوني كل شيء مكتوب بالرسالة حكي فاضي.
وزارة الصحة المسؤولة عن كل الأكل والشرب اللي عم بيصير بالمدارس مسؤولة عنه وبتهتم بالأمور هي. طب خبر من الشكل بعد لحد إسا لا نزل بأخبار، لا نزل بوزارة الصحة ولا نزل بأي محل. فمين نحن لحتى نبعث لبعضنا خبر اللي هو بهم اولادنا مثل بقولوها؟ فبالاخر نحن عم نضر حالنا بلا ما ننتبه. فاخوان انا كمان مره بنوه للقضيه هي، اي صوره اي رابط بيوصلكم عن طريق الفيسبوك عن طريق الفايبر عن اي طريقه بتكون ما تفتحوا هالملف. وللناس اللي فتحوا الملف بيقدروا يتوجهوا لي انا بشكل شخصي، لانه محي الملف بس بطريقتين، او ينعمل فورمات للتليفون فورمات جذري يعني نرجعه لحيث المصنع، والحل الثاني اللي هي عن طريقة الدخول للبرامج المهمة بتشغيل التليفون ومحي الملف من جوا. وطبعا كثار ناس بيعرفوش يوصلوا للمحل هي. فكمان مرة انتوا بتقدروا تحكوا معي، رقمي راح يكون بالخبر بستار 2000 او اسفل الفيديو باليوتيوب. فمشان هيك كمان مرة اخوان انتبهوا، حصان طروادة هو من اخبث البرامج التنصتي اللي ممكن تنبعث لكم. في على فكرة بس للناس اللي صارت معهم الشغلة هي، في شغلة ايجابية للطريقة هي، انه الطريقة هي لا تتكاثر، يعني مش فيروس اللي بتتكاثر يعني من شخص لشخص، طريقة فقط للناس اللي بيفتحوا الملف او الرابط. فكان معكم يامن عزام من قناة تنقل شروحات وتطبيقات للأندرويد إضافة لبرامج للكمبيوتر. وطبعا سأوفيكم بكل جديد للمستقبل. تابعوا الفقرة اللي موجودة على ستار 2000 بالموقع الجديد نحن عملناها، كل شيء جديد نحن بنشرحه راح يكون هونيك. فشكرا لكم، شكرا لاستماعكم، وبتمنى منكم تنشروا هذا الفيديو قدر المستطاع. شكرا لكم، باي باي.